لا للتحطيم، نعم للتشجيع. يعني لا للانتقادات الهدامة ونعم للانتقادات البناءة، ونعم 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 للتشجيع. معكم اختكم سعاد ملقبه بشمس الصحراء، شمس الصحاري. دابا بغيت نقول لخوتي المغاربة الاحرار، الرجال الحقيقيون والنساء الحقيقيات، الناس الاقوياء اللي قلبهم كله طيبة وحب قوي على بلادهم وغيره قوية على بلادهم، تنقول لهم كنحبكم كثير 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 كثير. وفي نفس الوقت بغيت نقول لهم كونوا دابا هاد الوقت وقيته ديال نوضوا نتجندوا ونعطيو شي حاجة ايجابية، يعني واخا غير بكلمه طيبة، واخا المهم نصيحة اللي تكون في المستوى وكل شيء، ولكن خاصنا اللي يكون الهدف ديالها يعني تحسين المستوى، ماشي للتقليل ولا لتحطيم النفسانيه، وفي الاخر ما صدقوا حتى حاجة ما غادي يعني نحصلوا عليها. لهذا دابا اللي وقع وقع، اللي وقع وقع، وفي نفس الوقت من الخطا تيتعلم الانسان. رسائلنا راه وصلوا للسي الكراكي، ووصلوا الفريق ديالنا الوطني. صراحة انا نكون زعما صريحه نتكلم معكم، ماشي ما عندناش فريق اللي هو يعني كفء، ولا ما عندناش مدرب اللي هو كفء، لا، ولكن اللي تنشوف، حيت انا صراحة انا تصدمت من شفت المباراة الاولى، تصدمت قلت هذا ماشي هو العطاء ديالهم الصراحة، الصراحة يعني شي حاجة كانوا كيفاش هذا، قلت واقيلا البداية ديال، حيت البداية ديال التنظيم وكذا وكذا، يعني عندنا لعابه اللي هما محترفين، وثاني حاجة عندنا جمهور اللي هو فنان وذواق وتيبغي هو يعني تعطيه شي حاجة اللي غيقتنع بها، ماشي شي حاجة اللي غادي تخليه انه تعصبو وكيشوف راسو بان داكشي غير ضايع في ضياع. اذا على هذا واللي زاد كمل عليا كاع وهي وفي المباراة مالي صافي هذيك صدمتني ومرضتني، ولكن ملي جيت نشوف قلت اجي عاوتاني راه هاد اللعب هذا كله حتى هو كمدرسه، كل مرة كنلتقيو فريق كل واحد شنو تيبين لينا، اذا حنا نزيدو نستافدوا. وهاد ما تنساوش راه حنا دابا كل اللعب راه كاين مدربين وكاين ناس من الفرق اللي شادين فيديوهات وتيحفظوا يعني الخطط ديال المدرب وعلى اللعب ديال الدراري الصعب عليهم، وكيحفظوا ودايرين كل واحد التقنية ديالو تيشدوها تيدرسوها ليل ونهار باش سميتو وعرفوا الخطط. اذا دابا على المدرب انه خاصو اشنو خاصو يبدل الخطة، خاصو يبدل الخطة، ولا لقى يبدل شي تشكيله يبدلها، يعني يعطي شي حاجة اللي عند شي واحد اللي عنده السفل وعنده يعني الكفاءة اللي تكون اكثر، لان كل واحد وعاوتاني راه ماشي ذاك العام هو هذا العام ماشي سميتو، وما نكونوش انانيين وما نكونوش تكون حب الوطن عندنا اكثر من اي امور غادي يعني تجمع بهذاك الفريق، يعني الا كانت ماشي خلل ولا كانت ماشي شوف شي اخي، المهم يكون يعطي باش حتى هو راه حتى هو تيضرب تماره، ماشي غنقولوا هو غيبغي يضرب تماره على والو، راه حتى هو تيضرب تماره ليل نهار باش يبان ليه واحد المجهود. هذوك الفرق عاوتاني حتى راه كدير مجهود ديال، ماشي ما كديرهاش، غير هي نشوفوا نقلبوا على les solutions، على الوسيلة اللي هي افضل واحسن، وما نتبيجاوش ونبقاو منحاصرين في هذه الصدمة اللي يعني شنا، ونبقاو جالسين غير على النقد الهدام والتحطيم يعني النفسانيه ديال الابطال ديالنا، وفي الاخر والمدرب ديالنا، وفي الاخر صدقوا حتى حاجة هاد حطمنا نفسنا بنفسنا وضحك وبقينا اضحوكه اللي كيعطينا الكلام حلو، هو راه ما حاملنا ما قابلنا. ايوا حنا المغاربة خاصة دابا هذه هي الوقت النوضوا نتجندوا، التعثر يقدر يوقع اي حاجة، واي حاجة تتوقع الا درس لينا، درس ليهم لهادو باش يعرفوا حتى هما فين الخطا كاين وفين الخلل كاين. والسي قجع راه دار يعني راه دار المجهود ديالو، وباقي الان الحمد لله ما تنقولش ما غايديرش، راه هو راه شوف البارح كي كان مفقوس كيشوف هكاك الله يستر وصافي، صحته راه ما تعرفش الانسان. اذا حتى هو راه اي واحد، لا المدرب ولا اي ولا الرئيس الجامعة. الكروية ولا اي واحد راه تيدير مجهود تيدير، ولكن راه كاين شي حوايج بعض الخطرات كيخطا فيهم الانسان، ولا كيلقى بان راه شي حاجة تما ما كانش ليه على البال، وهي دي. وملكنا الله يحفظه، الله يشافيه، الله ينصره، راه دار اكثر من جهده يعني باش يخلي بلادنا تكون في واحد يعني لها التنظيم، ولا بلادنا ولا كيطمع لشي حاجة كثير ايجابية لنا حنا جميع. اذا ما علينا الا ولا اميرنا مولاي الحسن ولا اي كاع شتي، كل فرد فينا في هذا الوطن راه كيحب بلادو وباغي الخير لبلادو. اذا نكملوا باش بالتشجيعات، بالتفاؤل وبالتشجيعات، وما نستسلموش نهائيا، وبالانتقادات اللي تكون، الا بغينا نديرو كاع شي انتقاد يكون بناء ونشجعوا. حنا دابا اللي ما علينا الا نشجعوا الفريق ديالنا ونبلغوا رسائل ديالنا بالليونه، يعني ماشي بالقساوه. وان شاء الله راه ما يكون غير الخير، ان شاء الله ما يكون غير الخير، فهمتي؟ ان شاء الله ما يكون غير الخير، ونشجعوا نفسنا ما نشجعوا غيرنا. ايه خويا ولا ولد عمي، ولكن دابا راك يعني المنافس ديالي ولا المخاصم ديالي، ما تقول لي تعول عليا غادي نبدا نشجعك وداك ديك العاطفة وداك الشيء، راه ما قاديش. دابا انت منافس، لان ملي غيدي هو الكاس، ملي غنشجعو انا واحد النهار غيكون هو المنافس ديالي، وملي صدق هو اللي فاز بالكاس راه يجلس يضحك عليا، وهاي راه ما غيرحمنيش وغادي نبقى وحده معاه. لو ما نعتق نشجع ولاد بلادي، واللي بغى يعجبو الحال عجبو، اللي ما عجبوش الحال شغلو هذاك. انا كنشجع الساعة المنافسة على اللقب، كنشجع ولاد بلادي، كنشجع ولاد بلادي. والمدرب حتى هو يحاول ما امكن يزيد يضاعف المجهودات ديالو ويدير شي خطط اللي جديدة اللي تقدر تسلكو وتنجحو. المهم كلشي دابا هنا خصو يوقف وقفه واحدة لتحسين المردوديه ديال العطاء ديال المدربين، وباش نحصلوا على واحد النتيجة مزيانه. والمدربين حتى هما ياكلوا اخويا، ياكلوا، يديروا شي حاجه، يتعلموا، وفي نفس الوقت اي راه التقنية راه تياخذوا دروس ايه. ولكن اخويا والبارح كنشوفوا حنا ديك ماري الصلاة النبي عليهم الله يحفظهم من العين، والناس بالبنيان. خلينا من الشلاضه وخلينا الخبز الزرع والحاجة اللي خلونا والدينا، الحاجة اللي كدير الكابينيت، فهمتي، حاجة اللي كتفتو وبنادم ينعس بكري وراه اي غير ما نخافوش عليهم راه غتكون كذا، ولكن ياكل شي تباكل الصح، لان الافارقة الصعب بينهم راه شحال الله يحفظهم، ولكن راه البنية عاوتاني راه تتما physiquement راه القضية. والمهم راه نكونوا سميتو البارح كان واحد الماتش اللي هو قوي شاق وقوي وشاق، وفي نفس الوقت تفاجئنا بشي حوايج اللي الصراحة الناس الفروق الاخرى حتى هي كتخدم على راسها، واخا ماشي بالمستوى الراقي ديالنا راها كتخدم على راسها، تخدم على راسها، الناس كتخدم على راسها. والمغرب حد باقي ما خلاش الكاس، ما تكون ما يفتخروش بنفسهم، وما نقولوش انا ما تكون عندنا انانيه، ما تكون دابا تنضربوا على لقب ناخذوا الكاس تنظم داكشي في القلب ديال المنزل ديالنا، الكاس يبقى في المنزل ديالنا، الكاس يبقى في البيت ديالنا، ما يدي حد. ضربنا مجهودات كثير عليه، ايوا كثير مجهودات اللي ضربات على ذاك الكاس باش تنظف الكاس ديالنا، والتدريب والمدربين راه شحال ما داروا وكل شيء، والجمهور المغربي راه نفسانيته راه كل واحد شنو ربي اللي عالم به، كاين اللي خلى شحال من حاجة وكاين اللي خسر وكاين اللي مرض. تتفاجئ. انا بعدا انا صراحة ما كنتفرجش في الكره، ولكن من صغري ملي تيكون المنتخب المغربي هو اللي غيلعب ما تنفارقش التلفازه، كنمشي ندير حتى الكاطو وكلشي فرحانة، يعني باش غيدوز الفوز نكسبوا الفوز نوض نسميتو يعني نفرح انا ومهم الاسرة ديالي وهذه والحمد لله، فهمتي. وحتى دابا ان شاء الله راه باقي الفرص مزيان، نعطيو رسائل اللي تكون اللي هي بناءه، وان شاء الله ما يكون على الخير، ونتفائلوا بالخير ونجندوا ونشجعوا الفريق ديالنا، ومن غير الفريق ديالنا هويا هويا هو تسنتاش السيرخ. المهم انا كنقول لكم هادشي اللي كاين، وعاش الوطن وعاش الملك، والله الوطن الملك، ومربوحه باذن الله سبحانه وتعالى، مربوحه باذن الله سبحانه وتعالى. انا كنقول لكم. ثم عارفين واش الاعين مقابلانا والابواق مقابلانا والكاميرات مقابلانا، اش غطفر؟ هما الانسان نرقيو نفسنا ونوضوا نديروا مجهودات جبارة. وكما قلت لكم العنصر اللي في الفريق ماشي هو ذاك، يحيد ويجي ما احسن منه، وحنايا بخير، والتقنيات تغيرت، الخطط والاستراتيجيه وكذا وكذا، وان شاء الله ما يكون على خير. والتشجيعات دي واللي كتاب لنا في الرزق هو اللي غادي ناخذه. وهي هادي. احبكم جميعا في الله، ولاد بلادي، الرجال الحقيقيون، النساء الحقيقيات، والله يحفظكم فيما كنتو، والله يحفظ بلادنا، والله يشفي مليكنا وينصرو ويخلينا بكل ما هو عزيز علينا، وكل ما هو غيدير يعني شي حاجة اللي تكون فخر غدير الافتخار لينا. وان شاء الله نكسبوا ديك الساعة اللعابه ولا المدخول غي نستافدوا منه الحمد لله.